ناس كتير بتسأل هنستفيد ايه لما نسمع تاريخ ولا جغرافيا، وهيفرق ايه اذا كان اسمنا مصر ولا حتى فجلة؟ انت مش شايف احنا بقينا ازاي في ديل الامم وترتيبنا في كل حاجة متأخر؟ احنا بنجري على اكل عيشنا يا استاذ، ومش فاضيين لفزلكة بتوع الثقافة دول. طيب لما احنا مش عاجبنا واقعنا الحالي اقتصاديا واجتماعيا واخلاقيا ودينيا، واللي سببه في الدرجة الاولى هو الافكار المغلوطة اللي اتسربت لنا من خلال التزوير الممنهج اللي اتعمل زمان ولسه بيتعمل وبيتكرر بنفس الخطة من غير ما يغيروا فيها حرف واحد. تعالوا ضحكوا علينا نحكي الخطة ازاي اتنفذت واتحبكت علينا، واللي أثرها بنشوفه كل يوم في أفكارنا وسلوكنا، واللي نتيجته إخفاقات مش عارفين إيه سببها، وهو الأفكار المغلوطة اللي بتحكمنا. بس إحنا قادرين نشاور عليها ونغيرها ونقلبها عليهم كمان.